Gisement topographique. Le gisement topographique, c'est un angle horizontal entre le long lombaire et une direction quelconque, d'où le son des aiguilles d'une montre de 0 à 400 grades. هادشي غنشوفوه بالتفصيل في الشرح التالي. كما قلنا في لا ديفينيسيون لا ديريكسيون ديال لو موند لومبير ولا ديال لي زاكس ديزايري هي هادي كتسمى سوا اكس دو إيكغيك ولا كتسمى لو نور لومبير. وقلنا لو جيزمون هو واحد سي ان اونغل اونتر لو نور لومبير et ان ديريكسيون كالكون. لا ديريكسيون اللي عندنا في هاد الحالة اللي هي ا بي. لو جيزمون كنرمزولو بجي تي وكنديرو ا بي جيزمون دو كوا جيزمون ا بي وكنديرو سي. ولا جيزمون ا بي هو واحد لونغل اونتر لو نون لومبير اي ان ديريكسيون كيلكون. غنشدو هاد لو نون لومبير ولا لا زاكس دو سيكريك غنجي ندير ترونسلاسيون هنا. هذا هو يكريك ولا لو نون لومبير ولا سي ان اونغل اونتر لو نون لومبير اي ان ديريكسيون كيلكون في هاد الاتجاه اللي هي الفا واللي هي كتساوي لي جيزمون ا بي. الا درنا اوتر ديريكسيون اللي ا هي بي ا العكس ديال لا ديريكسيون الاولى، شنو غنديرو؟ غنشد هذا وندير ترونسلاسيون هنا. هذا هو إيكغيك وقلنا هو واحد لونغل اونتر لو نون لومبير اي ان ديريكسيون كيلكون. هاد لو سونس هذا هو بيتا وهي اللي كتساوي ليا جيزمون بي ا. إلا لاحظنا هنا واحد الحالة، شنو هي؟ إلا هاد لا ديريكسيون ا بي إلا درنا لا كونتيني ديالها هنا التمديد ديالها هنا غنلاحظو بلي هذا مع هذا باراليل متوازيين، هذا يوازي هذا، يعني هاد الزاوية ألفا كتساوي ليا الزاوية ألفا اللي هنا هادي، وهادي زاوية مستقيمية. زاوية مستقيمية كتساوي لي 200 غرام، لحقاش هنا بلي جيتو كنخدمو بالغرام هي 200. يعني الجيزمون ا بي هادي شنو كتساوي؟ كتساوي لي هاد الجيزمون كامل، هاد الجيزمون كامل كتساوي الجيزمون بي ا، جيزمون بي ا من هنا حتى لهنا بي ا موان هاد الزاوية المستقيمية اللي تزادت موان 200. إلا درنا العكس دابا نخرجو الجيزمون ديال بي ا، شنو غيساوي؟ ليكواسيون ديال مجهول واحد اللي هو بي ا هو الجيزمون بي ا. غير
غنرجع عليك لهنا. شنو غادي تساوي لي؟ هو الجيزمون ا بي بلس 200. يعني بهذا الشيء شنو غنلاحظوا بلي الا كانت عندي واحد الجيزمو ديال واحد لا ديريكسيون، العكس ديالو راه غيكون بلس او موان 200، سواء غنزيد 200 ولا نقص 200. فوقاش غنزيد 200 وفوقاش غنقص 200 هي اللي غادي نشوفوها دابا. الجيزمو انه الجيزمو كينحصر من 0 حتى 400. هنا درنا قطعا من 400 وهنا درنا او تساوي 0، وحتى الا خرجت ليا 400 الا خرج ليا جيزمو يعطيك على 400 كنرجع 0. فكاين الجيزمو دو 400 كاين الجيزمو دو 0. هنايا فاش درنا واحد الدائره اللي غتبين لنا هاد القضيه هذه، حنا الباراليل لومبير ولا اي باراليل ديالو راه كيساوي لومبير، ولومبير هو 0. اي جيزمو باراليل مع لومبير ولا لومبير عنده الجيزمو يعطيك على 0. الا جينا قلنا الدائره كامله، الزاويه كامله كتساوي ليا 400، يعني الربع ديال الدائره غيعطيني 100. نصف الدائره اللي هي زاويه مستقيميه غتعطيني 200، هنا غتعطيني 300 وهنا غتعطيني 400 و 400 قلنا كنرجعوهم 0 بين هاد. غنشوفو درك الحاله اللي قلنا قبل، انه فاش كيكون عندي واحد لا ديريكسيون ا كيكون عندي بي جيزمون ا بي جيزمون ا بي شنو كيساوي قلنا العكس ديال الجيزمو. قلنا ا بي نديرو بي ا كيساوي بي ا الجيزمو فون الجيزمو بي ا بلس او موان 200. كنا شفنا في الحاله الاولى درنا موان، الحاله الثانيه درنا بلس. غنشوفو فوقاش كنديرو موان بلس وفوقاش غنديرو موان. المهم كاين هادي بلس موان كتعلق بالجيزمو بي ا. غنشوفو كاين تقريبا 3 ديال الحالات هما اللي كاينين. غنشوفو الحاله الاولى الجيزمو بي ا الا كان اكبر قطعا من 200، وإلا كان عندي الجيزمو بي ا اصغر قطعا من 200 بقات لنا وحده اللي هي الجيزمو بي ا يطيقال ا 200. غنشوفو كل وحده ومع من غتماشى باش تمشي مع بليس ولا مع موان. الا كان عندي الجيزمو بي ا كبر من 200 هذا الجيزمو عارفو بلي كينحصر ما بين من 0 او تساوي حتى اصغر قطعا من 400. يعني الا كانت عندي هنايا كبر من 200 وزدتو 200 غتولي لي كبر من 400، يعني ما يمكنش، ما داخلش في هذا المجال هذا. يعني شنو خصني ندير؟ خصني ندير لانفيرس، يعني ندير موان. يعني هذه غتحتم عليا انني نمشي موان 200 في الجيزمو بي ا. الا كانت صغير من 200 ونقصتها منها 200 غتعطيني نيجاتيف، والجيزمو دائما بوزيتيف. يعني شنو خصني ندير؟ خصني ندير بلس 200. الحاله الثالثه الا كان الجيزمو بي ا يساوي 200 دائما الوحده اللي كنخدمو بها هي الغرام 200 غرام. يعني شنو خصني ندير؟ الا زدت 200 غتعطيني 400 وال 400 كنرجعها زيرو، ولا درت موان 200 كتعطيني زيرو. يعني الجيزمو اوتوماتيكمون الجيزمو
اللي كنخرجو انايا اللي هو ا بي. ا بي est égal à 0. 0 غراد. 0 غراد اللي هي راه باراليل مع لورون لومبير، يعني الجسم ديالي هو لورون لومبير. هادو هما الحالات اللي كاينين ثلاثه. عرفنا شنو هو الجيزمو قلنا هو واحد لونور او واحد لونغ اونتر لورون لومبير اي ان ديريكسيون كيلكون. نقدر ناخذ هنا واحد لا ديريكسيون، مثلا غادي نسميها ا، غادي نسميها بي، هذا هو ديال الجسم ديالي. نقدر ناخذها هنا مثلا سي، ا سي الجسم ديالي هو هذا. نقدر ناخذ هنايا نسميها دي، الجسم ديالي غيكون منا حتى لدي، ودائما نمشي في السونس ديال ديزيكوي دو مونت حسب عقارب الساعه. دائما نشد لومبير وكنمشي لا ديريكسيون ديالي. نقدر نعاود ناخذ واحد ديريكسيون اخرى، ديريكسيون اخرى مثلا بيس، نديرو دي ونديرو البي. الجسم ديالي راه يكون هو هذا. الا لاحظنا الجسم الاول، الجسم ديال بي ا بي راه صغر من الصون، هنا منحصر ما بين 0 و 100. الا لاحظنا الجسم ديال ا سي راه منحصر ما بين 100 و 200. ا دي منحصر ما بين 200 و 300، و ا او منحصر ما بين 300 و 400 اللي هي زيرو. هادو غنشوفو في الحصه الجايه ان شاء الله كيفاش غنخرج كيتسمى جسم ديبار ابارتير دي كوردوني. يعطوني واحد لي كوردوني ديال دو بوين، مثلا يعطوني الكوردوني ديال ا ويعطوني الكوردوني ديال بي ولا سي ولا دي ولا او، يعطوني لي كوردوني ديالها وانا غنجبد جسم ديبار. غنشوفو كيفاش غنخرجو هاد الجسم ديبار. وفي كل لو كادرومون، هذا لو كان كيتسمى لو كادرومون 1 غادي نشرحو في الحصه الجايه ان شاء الله، لو كادرومون 2، لو كادرومون 3 ولو كادرومون 4. غادي نشوفو في كل لو كادرومون كيفاش لي فورمول اللي غنخدموها. نشوفو الجيزمون ديال ديبار واش كيتعطانا، واش حنا كنخرجوه، فوقاش كنخرجوه، فوقاش كيتعطانا. نحاولوا نخدموا على هاد الدائره هذه. ودائما فاش كيتعطانا واحد لا ديريكسيون ا بي ولا واحد لا ديريكسيون سي دي وكيقولوا لنا الجيزمون سي دي ولا الجيزمون مثلا سي بي، اي جيزمون كنشد الدائره ديالي وكنجي وكنحط المركز ديالها في دوك لي بوين دو ديبار ا سي، غنحطها في الا وتمشي للسي، يعني الدائره ديالها نحطها هنا ونخدم. كان السي دي غنحط الدائره ديالي هنا في السي وانا غادي. هذه كبدايه باش العقل ديالك يتعود على هذه القضيه هذه، باش ما يكونش عندك واحد غلط. يعني مثلا السي دي غنجي نحط كما حطيت هنايا الدائره ديالي نكبرها شويه. مثلا هذه الدائره ديالي عندي السي دي لومبير هو هذا، عارف بلي الصون هي هذه. غنفيريفي غير بالشيما ديالي نعرف ان ابوبري شحال يخرج لي ديال جيزمو. يعني الجيزمو فين راه لو كادرومون اللي راه منحصر فيه في لو كادرومون الثاني. غنشرحو شاك كادرومون غنشرحو ان شاء الله. الكادرومون الثاني يعني الجيزمو ديالي فين راه منحصر ما بين 100 وما بين 200. هادشي انا شكرا وموعدنا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.